السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم وحال أحوالكم مع هذا الحجر الصحي؟ هل أنتم بخير؟ أتمنى ونرجو من الله للجميع أن تكونوا بخير. وأحببت أن أشارككم معي هذا الفيديو من الطبيعة الخلابة. هذا من إحدى منزلنا البدوي في البادية. أشارككم هذا الحامض، والله جميل، حامض طبيعي حيث لا أدوية ولا شيء، يعيش بقدرة الله، ينتج بقدرة الله، يؤكل بقدرة الله. سأكلها بعد الفيديو أو لا مع الفيديو على حسب. طيب هذا جميل يا سيدي. أشارككم نعم هذا الفيديو. وهذا الدجاج، هذا الفروج يأكل من قثاث الأرض مع دجاجتين. سامحوني إن تلعثمت في الكلام، هو متعدد هذا الفروج، هذا الديك له تعدد متزوج بدجاجتين. المهم حجرتي مسلوخة مع الناس، كيما عند الناس عمل لهم رقية فيهم شي جنون معكسين في هاد البلاد. الله يجعل السلام، ما كيسمعوا ما كيطيعوا. الهلاك المبين. شو يقول لك؟ عاشق انا الجسد، باغي نموت هنا باغي نموت. أسأل الله الشفاء للجميع. وهذا منزلنا البدوي، وهذه شجرة السدر، الرمان، الزيتون. هذيك المزاحة داخل البيت. هذا سيدي أشارككم معي ولا أبخل عليكم إن شاء الله. ونرجو من الله أن تكونوا بخير وبألف خير. أنا سيدي الفصة، وهذه البوابة الرئيسية. هذه شجرة الزيتون تسمى بالبخبوخ. هكذا هي الطبيعة، ما أروعك يا طبيعة، حيث لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا قلب وجع، حيث لا ضجيج. والله تشعر كأنك في جنة في هذا المكان، بعيد عن الضجيج، بعيد عن الناس. صراحة والله يتمنى هذا لكل الناس الذين أثر عليهم الضجيج وتعبوا الصراحة. الذين يسكنون في البادية والله هم من يشعر بطعم الحياة. أما من يسكن في المدينة والله حياة الضجيج، تلوث بيئي وتلوث ضجيجي وتلوث هوائي وتلوث أخلاقي، وأقف على ذلك أمور عديدة. فنسأل الله لنا ولكم السلامة. فوالله ما أجمل وما أروع أن يعيش الإنسان حيث الهدوء، حيث الطبيعة الخلابة، حيث الأشجار. بالنظرة للشجرات تفرح، تدخل عليك السرور. تنظر إلى الأزهار، الرمان، تدخل عليك السرور. تسمع هدير الحمام وهذير اليمام، والطيور تزقزق. فصراحة والله هذه هي الحياة. أما الحياة التي نعيش في المدينة فهي حياة التعاسة وحياة الشقاوة. هذا ولا بد. وإن كان الإنسان مستفيد من بعض المال ومن بعض الأشياء، لكن حياته منقوصة ومدمرة من الشيء الآخر، مدمرة من ناحية أنتم تعلمون. هنا سيدي البصيلة
سلاح زريع زيتون الشعيبة فابور. اله كرموس عندي فابور هو صغير يلا نابت راه كبير. وهذا الزيتون كرموس عندي هو يلا هنايا صغير. خيرات ربي نعم سيدي. نعم سيدي الخروب الفول فابور ديال الله. ديال الله القبيلة ديال الله. الزيتون هذا هو الزيتون، شجرة الزيتون التي تنتج الزيتون، والذي قال فيها الله سبحانه وتعالى: شجرة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. أنا سيدي الطبيعة. أنا سيدي الطبيعة الخلابة. أنا طبيعة السكون والهدوء. السكون والهدوء. ونستودعكم الله الذي لا تضيع له الودائع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله، أسعدكم الله، وفقكم الله. أسأل الله أن يرفع عنا هذا الوباء في العاجل القارب بحوله مع قوته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.